سلام، أنا غازي هدودي. توا كملنا casting قبيلة شوية. نحب نقول لكم أنا فرحان باسمي باسم مجموعتي الكل بال casting اللي صار. شرفتونا كي جيتوا، شباب يعطيكم الصحة، الناس الكل تعرفوا تمثلوا، حتى عباد أول مرة تمثل ما شاء الله عليهم. bon مانيش نقول معناتها صعيب هو الاختيار صحيح. Bon باش نعلنوا على شكون باش نختاروا، اما نحب البقية الكل معناتها يكونوا متاكدين que ان شاء الله بنخدموا مع بعضنا ان شاء الله، واللي جاي اكثر معناتها خير معناتها اليوم. هو bon الممثلين اللي باش نختاروهم هما كوثر عبد الجواد وآمنة قرابورني ومحمد علي مازني وعامر منزلي كممثلين معناتها معنا. وكممثلين احتياطيين باش نختاروا مروان بومروة وميمة هلال. هذوما هما الاسامي. ان شاء الله bon ان شاء الله يكونوا معناتها يكون اختيارنا صحيح، وان شاء الله نخدموا حاجة اخرى معناتها يكون فيه ال nombre اكثر، خاطر كنا معناتها مربوطين هكايا معناتها ال nombre صغير. Bon ال court métrage يكون اسمه توحشتك. Bon حاجة كاسم صعيب شوية، اما ان شاء الله كي تفرجوا في ال court métrage تو تأكدوا اللي انا عرفت نختار الاسم. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة مرة أخرى، ونحب نشكر العباد الكل اللي عاونت vraiment، معناتها لقيت برشا عباد عاونت اليوم. وكهو merci beaucoup، bye bye.